السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أم هناء من قناة كل شيء في المنزلي. اليوم راح نوريكم الياسمين الأزرق كيفاش ندير نغرسو هذاك اللي زبرناه. يعني déjà أنا راني درت لكم فيديو قلت لكم باللي نوريكم كيفاش نغرسو، ما حبيتش يعني نديرو معاه كيف كيف باش ما يجينيش الفيديو طويل وتتقلقوا تقولوا فيديو طويل وجانا صامت ولا على هكاك درتو وحدو. دوك شوفوا انا هذا راني قصيته كيفاش ندير. نجيبو حنايا هذا نقصوه، نجيبو كامل هذو كيما هذو، نزيدو نقصوه منا هكا، يعني ما نغرسوش حنا هكذا. شوفوا الورق يولي جاي راسو لتحت هكا، زعما نغرسو هنايا ها يولي شوف هكا. لا حنا نشوفوا الورق هنايا هكا هكا كيما هذا هكا، ماشي هكا خاطر الورق يبقى عاود. بصح كي ديري هكا لا راه جاي للفوق ها هكذا. نزيدو الليمون يعني ما نديروش هادو، لا هادو الصغار نديرو الصغار ونديرو غير لازم يكون هكا خضر هكا. حبيت باش نفهمكم مليح باش ديروا اكثر منه. اللي يحب يزيد يغرس يكون عنده زعما غير شوية، يحب يزيد، اللي يحب يزيد او يعني عنده خدمة يبيع. كاين بزاف يعني يسقسوني باش يديروا مشتله صغيرة ويبيعوا على هكاك. نبغي نوريكم كل شيء كيما هذا. دوكا هذا كيفاش ندير نقسمو منه ونشدوه ونغرسوه. كي تجي كديروا هكا ويجيكم هذا هنا الورق نقلعوهم، نقلعوهم باش كي نغرسوهم ما يتعفنش هكا. مع هذو ونديروهم هكا ضربه واحدة، يعني ما نديروش كل واحد وحده، لا نديروهم ضربه واحدة هكذا. هما ها نديروهم كامل هكا هكا ونوصلوهم حتى لهنا هكا. هادو كامل يكونوا تحت التراب هكا. هادو انا ماهوش موجود عندي اليوم التراب، الشتا طاحت عندنا والتربه تشمخت لي، ما قدرتش باش نوري لكم كيفاش نديرو نغرسوه. بصح نوريكم غير هكاك. ها نغرسو هادو في pot هكا، هادو ربعه في خطره ها. ولا شفتو جاي واحد كبير واحد صغير تقدروا تسقموه. بصح حنا شا قلنا كي نزبرو منا نزبروه يعني هكا دايما هكا عاود ها دايما هكا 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 هكا. اما هنا لا قباله هكا هكا. هذا اللي يجي تحت التراب دايما ما نقصوش مايل، اما هادو دايما مايلين. علاه؟ باش كي نسقوهم الماء يزلق ما يجيش لداخل، تكون كان يجي فيه الماء لداخل يدخل يتعفن لك وما ينوضش. هذه هي، وان شاء الله تكونوا فهمتوا. وما تنسوش الاشتراك في قناتي وتعليقاتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.